هذه الدجاج من الوصفات الكلش سريعة والكلش طيبة. تعالوا انا وياكم نسويها. خليت شوية زيت الزيتون، ممكن زيت عادي، واحمس وياها شوية بصل، وبعدها اخلي قطع صدر دجاج حمسة خفيفة. راح اخلي عليها بهارات. من اخلي البهارات حمسة كلش زينة على مود تتدخل البهارات ويا صدر الدجاج. شوية قبضتها طبعا هنا بعد ما خليت البهارات. بعدها اخلي خاشوقة معجون واحمسها واخلي نص كوب مي واعوفها شوية يستوي صدر الدجاج. بعدها اخلي قطع بوتيتا، طبعا اختيارية، ممكن قطع جزر، افطر، واخلي كوب مي تقريبا، ممكن اكثر، واعوفها الى ان تستوي تماما صدر الدجاج ويا البوتيتا. اخر شي اخلي ورا ما تستوي شوية ملح وكوب كريمة. طبعا راح اكتب بديل الكريمة اسفل الفيديو، واعوفها همين شوية تسبك، وبعدها تتقدم ويا التمن او قلت تنوكل ويا الخبز. من الوصفات الكلش طيبة، اكيد انصحكم تجربوها. كل المقادير والمكونات حتكون مكتوبة اسفل الفيديو، واكيد اتمنى تعجبكم، والف عافية وبس.